وين نروحوا؟ الغش، نبقاو نتبعوه في الغش وال trafic. سعيدة، إيه. سعيدة واحد البلدية يسموها بلديه دوي ثابت، دوي ثابت بسعيده. هنايا هذه قرية من القرى الجزائرية في سعيدة. جاها مشروع تاع l'assainissement. كي جاها مشروع تاع l'assainissement، شكون اللي داه؟ داه مقاول. المقاول هذا يا ودي، شوفوا الاشغال، درنا ويسقير، شوفوا الاشغال تاع المقاول اللي راه يخدم في ال projet تاع l'assainissement، تفهموا l'affaire وين راه. احبس احبس هنا، على بالك يا جماعة تفهموا. الجزائري علاه نقول السبه تاعها السلطات المحلية، لانه الجزائري المضرور هنا وش كي يخرج برا يقول لك الحكومة، الدولة، هما الجزائر، الدولة. لا لا، ماهيش الدولة، ماهيش الحكومة، المسؤول المحلي، المسؤول المحلي على مستوى البلدية، مستوى الدائرة، مستوى الولاية، المديرية التنفيذية، جماعة ال bureau d'études، جماعة les études ولا suivi les travaux، المقاول والمدير. ما كان لها ندخل في التفاصيل. اعطيني الفيديو، اعطيني الفيديو. انه يصغير، انه يصغير ويقير. شوف، هات لك ها ال projet. شوفوا، هذه قرية ساكنين فيها ولاد الجزائر، فتح عليهم ربي ب projet تاع l'assainissement. جا المقاول، مقاول جزائري، واللي يخدم عنده جزائري، واللي راقب جزائري. شوف ولاد الجزائر كي يحبوا يتفاهموا باش يدقدقوا الجزائر كيفاش يديروا. شوف ال projet، ال tuyau كيف داير داخل في بعضه. اعطيني ال retour، اعطيني، خليني نسمع. وما كان لا suivi لا والو. normalement هذه ماشي suivi تاعي انا، normalement اللي عطاوه المشروع يديروا ال suivi تاعهم. ها هو ال tuyau هذا، كان طيح فوق حاجة تفلقه. ها فهمني، ما كان لا suivi لا والو. والمشكلة مشي تاع الرملة. ها هو ال tuyau هذا راه عامر ترابو. التراب تاع الحملة وتاع اللي جاب تاع الحملة، التراب الحجرة راه عامر وراه عامر بالتراب. ها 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 راه عامر، هذا صاير عامر وراه مردومه. احبس احبس. وغدوه كي يطيح الله، كي المقاول يخدم ال projet ويخلص ويروح وتطيح الامطار، ما تلقاش المياه وين تمشي، تطرطق، ومنا نولوا مخلوعين. يا سيدي هذا واش؟ هذا هو يسموه الغش، الخدع. وشكون اللي يخدع فينا؟ احنا نخدعوا في بعضنا. ال maçon جزائري، ال manœuvre جزائري، المقاول جزائري، l'ingénieur جزائري، اللي يدير les suivis جزائري، اللي حاكم la subdivision جزائري، المدير جزائري، الوالي جزائري. voilà، هكذا رانا نخدموا، هكذا رانا نديروا، c'est la vérité. دركا هنا المسؤول يغيظ الحال، يقول لك وشنو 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 مسؤول كي تهضر على عيب من العيوب هكذا يغيظ الحال. اليوم الجزائر تحتاج الناس اللي تخدم، وقالها السيد الرئيس عبد المجيد تبون: اللي يخدم يخدم، اللي ما يخدمش يروح يبعدنا. الجزائر تحتاج ولادها اليوم الخدامين sérieux، اللي يخدم، اللي يمد، خاطر الجزائر راهي تمد لنا الجزائر، اما نحن ذن لازم نمدوا لها، هي تمد لنا، يمدنا وحنا نمدوا لها، نضحوا من اجلها. واش هذا لعب الذر؟ هذا projet هكذا، هذا projet، هذا projet اللي كنت تعطيه الميكي، ميكي ما يخدموش هكذا، ميكي ماوس والله ما يخدموا هكذا، والله العظيم. ال projet لو تعطيه الميكي ماوس والله توم وجيري والله ما يخدموا هكذا. انا لو شيطان عشموا. خلينا نمشي الفيديو. راه مردوم، غدوه من هذاك يقفل يروح، صاي كل شيء مردوم. كي خدمة ما كاش حيه، ما كاش خدمة، هذه فاشلة كاع. مسؤول على الكلام اللي راني نقول فيه. التراب الحجرة، ها هاك تشوف الحجرة قدام، ها. ورا اللي تصاب، ورا الحجرة، ها. ورا اللي الحجرة هاي فوق. احبس احبس. في القانون في المشاريع تاع الهيدروليك، ال tuyau que ce soit PVC ولا تاع بيطون ولا حديد، دير له lit sable. ورا lit sable هنا، ال lit sable ثاني يسلكش من كما برويطه تاع رملة صفراء مثلا تدوها تاكلوها. تطلق. ها ال tuyau، ها ها تضربه هاكا يتهد، صيد روح. ها هي الحجرة، ها شوف الحجرة قدام. احبس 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 احبس. السلطات تاع سعيدة تاع الهيدروليك راكم تعرفوا بعضاكم بلا ما نسميكم، راكم كاع هابطين. نضرب، زيد واحدة، زيد واحدة، اطلق اطلق.